مشاهدي قناة باستارز، أسعد الله أوقاتكم أينما كنتم. عبرت المؤثرة أميرة عن سخطها من قلة احترام رجل تسبب في حادث مشترك أدى إلى ضرر في سيارتهما كليهما. Franchement كي كنتو تسوقوا في الجزائر vraiment ربي معاكم، ولاو الناس surtout شغل ما يحترموا مرا، ما يحترموا حتى واحد. جا تخلي في طونوبيل، تخلي في طونوبيل، شوف راني نمشي مخا، هبط باش ندير معاك constat، ما باش ندير معايا constat، يكثر في الهضرة، ماشي مربي، راه مورايا ماشي مربي. Jamais monsieur وكبير ماشي jeune، كان jeune بالك تفهمي مقلق je sais pas quoi، راجل كبير تخلي في طونوبيل حاب يدخل بالسيف tunnel تاع وادو، ياك هو جاي منا ويتشاحن معايا، انا قلت له يتشاحن خليه، دخل في طونوبيل، دخل في طونوبيل، دخل هكا، دخل في طونوبيل. ماشي مربي، mais franchement الناس ماشي مربيين. Et j'ai son matricule, j'ai tout, je vais déposer plainte même، معليش. اي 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 mais vraiment لازم لي تغاو هكا، لي تغيطو في السوقان، vraiment تكالماو تكالماو تكالماو. جون جناقر عندهم طونوبيل يحسوا روحهم عندهم تراكتور، يتشحن معاك ويبدا يدير من اش بيكم، كالميو روحكم. الناس اللي دايرين هكا franchement واش حسبهم جيتيا شتا السركاله. وين دخل في طونوبيل، دخل دخل هكا هكا، ما يخلي حتى هكا داخل صادم. وين رايح؟ تدخل معايا تركب. Mais incroyable, vraiment il m'a énervé et je suis pas le genre نتنرفا rapidement. نرفاني خرجني من عقلي، على بالكم خرجني من عقلي في حومتي. Incroyable. Non لا ولا كاين واحد قلة احترام الا من رحم ربي، اقسم بالله شغل انا شغل je me vois pas شغل خلاص يعيوك يكرهوا لك السوقه، يكرهوا لك اخي c'est un véhicule رايح كاع في طريق وحده ومغلوقه مغلوقه، قبلي ولا تفوت مورايا c'est la même chose، ورا مورايا مورايا صوي فيلمي فيا، فيلمي خويا فيلمي فيلمي وزيد وعاود عطيني كوارتك نديرو constat، عطيني كوارتك نديرو constat، ديرو فوتوكوبي، قلت له صور صور كوارتك نصور كوارتك، صور كوارتك صور كوارتك، كلا روحو ماشي مربي en tout cas، zéro تربيه، خو صوري تاعي zéro. دخلت فيا هنا في وادو شايح، احترام عندك للنساء اسمح لي، اذا انت هكا تعامل نساء c'est grave، اذا انت تشوفوا ليا وتدخل فيها بطونوبيل parce que ماشي راجل، كان جا راجل parce que تخرجوا يضاربوا يدير فيك حاله، il m'a gâché ma journée. Mais خاطر نحب نكون راجل هكا، نكون راجل وشغل هذاك، نكون راجل هكا كبير كدا اللي يحقرني نحقرو، parce que vraiment j'en ai marre الحقره تاع الناس، انا عييت عييت من الناس يحقروني، عييت j'en ai marre والله j'en ai marre غير الحقار لخوه، استغفر الله. الله اكبر. المهم ربك خرجني من عقلي والله، عندي بزاف ما تنرفيتش هكذا، خرجني من عقلي. دخلت فيك بالعاني، دخلت فيك بالعاني، وعندك هما ما يستعرفوش بالغلطه يا اخي، ما كاش مرا اللي تسوق هي الغلطة، مرا تكون تسوق هي الغلطة، هما ما يغلطوش. سيد داخل شغل تدخل فيه الاخر، تما شكون اللي كان مور الاخر؟ انت كنت مورايا. قال لي دخلت فيك بالعاني، parce que ما خليتيش شغل نجوز، انت ما خليتنيش نجوز، دخلت فيك بالعاني. يقول فيها هكا فرحان، دخلت فيها بالعاني، دخلت فيك بالعاني. Oui كاين façon نهضروا بها مع مرا، نعاملوا بها مرا، ندناوش ليها هكا ونبداو نعيطوا. نبدا ندير كاراتي انايا، نبدا ندير معوجة ها كاريها تاع ناسي هاوشني. لعرض إعلاناتكم على باقة باستارز تواصلوا معنا عبر البريد الإلكتروني وتطبيق الانستغرام، وتشجيعا لنا اضغطوا على زر الإعجاب واشتركوا في باستارز على مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك، تيك توك، انستغرام.